وده من غير ولا فلتر ولا اي حاجه، اقسم بالله هي الكاميرا بتاع الموبايل عادي، ولا فلتر ولا اي حاجه. شايفين؟ امشوا بس على الخطوات اللي انا قلت عليها دي لو انت ناويه تطبقيه في البيت، او ان انت لسه متخصصه جديده مثلا، وان شاء الله هتلاقي نتيجه ممتازه. ده كده الشعر ده بقاله حوالي سنه ونص، سنه و7 شهور معمول. شايفين من تحت لسه الماده، والشعر ده كان اقصر، كان لحد هنا. شايف؟ اللهم بارك طول. ده الجدر، بصوا الجدر طالع مش خشن اهو. تمام. ده كده بقاله اكتر من سنه ونص، سنه و7 شهور او 8 شهور كمان. شايفه؟ شايفه من تحت عامل ازاي؟ ده اللي انا بقوله، ان مفيش حاجه اسمها انا عملت شعري من شهرين 3 وشعري كله رجع اكني ما عملتوش. لا، لازم الجدر يترحل وتحت يفضل مفرود، يفضل فيه الماده زي ما هو. دي كده الماده الكويسه. لكن الشعر كله انه يروح منه الماده، لا. بصوا عدى سنين اهو، داخلين في سنتين، والشعر من تحت اهو اللي انا عملته قبل كده ما فيهوش اي حاجه. هو ده اللي انا بتكلم فيه. يلا بقى هنبتدي ان انا ما غسلتش الشعر لسه على فكره، لسه هبتدي اغسل الشعر بقى وابتدي اوزع، وانتوا بقى معايا طبعا كده خطوه بخطوه. بصوا انا دلوقتي غسلت الشعر خلاص، طبعا بشامبو ريموفر مخصص للبروتين. انا بنشفه، مش بحب انشفه 100%، يعني بحب اسيبه في سنه ندى كده، الندي معايا سنه. ده بيدي ترطيب للشعر. بعد كده هبتدي بقى ان انا اوزع. ايه الماده اللي انا هستخدمها؟ انا هستخدم ماده الكافيار. انا حاطه عليه هنا حاطه عليه هنا ترميم عشان يدي ترطيب اكتر للشعر. حاطه معلقه ترميم كده وموزعاها كويس. طبعا الكميه دي كبيره على الشعر ده، بس علشان لسه هعمل العميله تانية برضه. هبتدي بقى ان انا باخد خصله كده. بصوا انا بوزع من اول هنا، انا بسيب حوالي نص سنتي للجدر، انا ما باخدش الجدر، باخد من هنا وببتدي بقى اعمل مساج للشعرايه نفسها، لكل الشعرايه. بلاش اسرح بالمشط عشان انت كده بتاذي الشعرايه. الشعرايه دلوقتي عليها حمل الماده، فانا لو سرحت بالمشط ممكن اوقع شعرك كتير. فخلينا بس كده بالراحه على الشعر. باخد من الجزء ده وببتدي ان انا بقى اعمل مساج للشعرايه كلها. هبتدي بقى اوزع كل الماده على الشعر. انا كده يا جماعه وزعت على الشعر كله. انا مزوده ماده بزياده ليه؟ لان الشعر ده هيتشطف. الماده لو ما بتتشطفش، بس دلوقتي خلاص بقى كل المواد الكويسه هي اللي بتتشطف علشان ما تبقاش حمل على الشعر، وكمان ما تعملش ترسيب في البيبي ليس فتبوظها له. المهم ان انا بسيبه من ساعه لساعه ونص حسب طبيعه الشعر. انت بعينيكي كل ما الشعر يبقى جامد وقوي وبيستحمل وناشف قوي بتسيبيه ساعه ونص كامله. لا، الشعرايه ما تستحملش مصبوغه كتير مهلوكه، كفايه عليها ساعه وبعدين بشطف الشعر. انا بقى هسيبكم دلوقتي لحد الفتره ما تعدي واشطف كمان الشعر واجي اوريهولكم. انا كده عديت ساعه و10 دقايق تقريبا. انت خليكي مثلا لساعه ونص لو الشعر جامد يستاهل، يعني يستحمل. ما ينفعش الشعرايه مثلا تبقى مصبوغه وطلعان عينها وانا اسيبها نص ساعه واشطف. لا، اخلي الماده تريح على الشعر اكتر عشان الشعر يستفيد بيها. انا كل اللي عملته انا شطفت بميه بس، شطفت بميه بس، اتاكدت ان الماده نزلت من على الشعر. خلاص كده هبتدي اعمل دلوقتي؟ هبتدي انشف الشعر. لازم ينشف 100% قبل خطوه البيبيليس. دلوقتي انا نشفت الشعر 100% وقسمت الشعر اهو 4/4. تمام؟ بتقسميه بالطريقه اللي تريحك. لازم بيبيليس تستحمل شغل البروتين ضروري. هنا اللي معايا دي حرارتها واصله ل 480، لكن الشعر اللي معايا ما ينفعش ان انا ازود درجه الحراره قوي، فهي حلوه قوي 410. لو واحده صبغه شعرها وشعرها مهلوك ممكن كمان يبقى 375، يعني اقلل كمان على حسب طبيعه الشعر، على حسب درجه حراره البيبيليس. انا خدت خصله صغيره هبتدي ان انا امشي عليها لحد ما الاقي الشعرايه لمعت واتشربت معايا. انا بحس بيها. بصوا شايفين اللمعه اول ما بحطها كده؟ شايفين؟ هبتدي بقى اعدي عليها كم مره عشان اتاكد ان الشعرايه اتشربت 100%. اللي معايا ده مش بيبيليس تانية،
انا بشتغل ب2 بيبيليس عادي، بس الشعر ده مش قوي قوي ولا بايظ قوي ان انا استخدم 2 بيبيليس يعني. بصوا انتوا بتحسوا ان الشعرايه بقت خفيفه قوي في ايديكم وبتلمع ولونها بيتغير. بس انا كده اوقف. تمام، شعرايه خفيفه لونها اتغير اهو، بقى لونها بني وبقت خفيفه قوي في ايدي وفي لمعه. خلاص كده اوقف. اكتر من كده هبتدي ان انا اقطع في الشعر نفسه. طبعا خلوا بالكم لو في قصاقيس زي دي، شايفين القصاقيس الصغننه دي كان شعر صغير وطول. امسكها كده بالراحه قوي وبعملها كده يعني ايه، تخلي بالك عشان ما تلسعيش البنوته يعني. بصوا الخصله كده خفيفه تلمع طريه لونها اتغير كده. الخصله تمام، مش محتاجه اي حاجه تاني. هبتدي بقى ان انا ايه اعمل الشعر كله بنفس الطريقه. بصوا ده كده خلصنا اهو الشعر. شايفين المنظر؟ انا كده لسه ما غسلتش، لسه هغسل بقى واجي انشف قدامكم. شايفين اللهم بارك الشعر عامل ايه ده كده ولسه ما اتغسلش. يلا هروح بقى اغسله واجي اوريهولكم وهو مبلول وانا بنشف. ده يا جماعه انا غسلته اهو. بصوا تبارك الله، مش حاطه سيرم ولا اي حاجه تبارك الله، بس انا عماله اسرح فيه. بصوا المشط طبعا ايه لسه هنشفه هوا بارد، هنشفه بقى وارجع لكم تاني اوريكم شكله عامل ازاي. بصوا يا جماعه دي نتيجه الشعر بعد ما خلصنا. شايفين اللهم بارك؟ شايفين الطراوه والنعومه بسم الله ما شاء الله. انا منشفه هواء بارد 100%. لو الشعر اتقل ممكن يبقى هواء وسط يعني مش سخن، بلاش سخنه قوي. واختمي جلستك بهواء ساقع، فعلا بيدي للشعر نعومه كده ولمعه اللهم بارك جميله. شايفين اللهم بارك؟ بصوا ده المشط اللي انا استخدمته مفيهوش شعره واحده. شايفين اللهم بارك؟ شايفين الشعر عامل ازاي؟ مش قادره اوصف لكم والله النعومه يمكن مش باينه كمان. شايفين ما شاء الله؟ وده من غير ولا فلتر ولا اي حاجه، اقسم بالله هي الكاميرا بتاع الموبايل عادي، ولا فلتر ولا اي حاجه. شايفين؟ امشوا بس على الخطوات اللي انا قلت عليها دي لو انت ناويه تطبقي في البيت او ان انت لسه متخصصه جديده مثلا، وان شاء الله هتلاقي نتيجه ممتازه. ولا عايزه بقى ايه اي واحده عندها سؤال تكتب لي في الكومنت تحت او دعوه حلوه منك. ويا ريت تصلي على النبي وتدعي لاخواتنا ربنا يفك كربهم يا رب. وما تنسونيش بالشير واللايك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.